منتظريهم وي كل غبشة، ويا الشمس تعود الغياب ما ردوا، والشمس تسلم بالمغرب وتسد الباب. بس وطني يخلف شبان، بس يزفهم للتربان، دمهم من طاح شقد صدقي، بس الموت شقد كذاب. أسأل كل واحد يسمعني، يا أم مثل أم العربية المنصاح الوطن وخيطت لي من قماش الفوطة البيرية. الله. أم اللي تقضي العيد الزور من الغبشة تصبح بقبور، وتلم دموع أمي حمامة بالمغرب وتسد الباب. يا موت انت شقد سذاب. الله الله، احسنت. الله يسلمك. احسنت. الرحمة والخلود لشهداء.